حنا غادي نمشيو للسوق السبت، ضروري بزاف. وانا جبت واحد قرعه ديال خاوي، قرعه زاج خاوي، حيت انا غادي نشري حليب ديال كوك، وهما قالنا الا جبت واحد قرعه خاوي نقص الثمن شويه، الحمد لله. ولكن حليب ديال كوك غادي يكون كيفاش حايب، غادي يكون ما مزيانش الا خليتيه في الشمس ولا خليتيه بلا فريغو، بلا ثلاجه. داكشي علاش داير. هذا واحد cooler صغير، وحنا غادي نشريو كوك ديال الحليب واعر. انت عزيز عليك الكوك ديال الحليب. اه بزاف. مزيان حبي. ما عادش كديريه مع قهوة حليب؟ قهوة حليب، ولكن انا صوبت واحد chia seed pudding. انا درت chia seeds وشوية ديال ال flax seeds، ما عرفتش بالعربيه، وكوب الماء حليب ديال كوك، ودير شوية ديال dessert الفوق، وهذا واعر بزاف. انا بغيت نصوبها عاوتاني. برافو عليك، تسرح لك اللسان بالدارجه. كيفاش؟ تسرح لك اللسان بالدارجه، دابا كتهضري بالدارجه. مزيان، برافو عليك والله. تعلمتي اليوم الدارجة ولا الانجليزية؟ اليوم السبت، اليوم انجليزيه. اليوم انجليزيه، okay. Now we speak in English. We will speak English today. Yes.